سلام حبيباتي، كي راكم دايرين؟ نتمنى ان شاء الله كاع تكونوا ملاح وتكونوا غاية، تكونوا في احسن احوالكم. راكم دايرين فيها مع رمضان؟ التوجيه تاعه راني عارفه هاد الايامات فيهم la pression، فيهم الجري، الناس قاعد تشري في صوالحها اللي تقضي اللي توجد. يحسن عون كل واحد وربي يكون مع كل واحد فيكم، وان شاء الله غير نلحقوا له لا فاقدين ولا مفقودين، ونلحقوا له بالصحة والهنا ان شاء الله. جيت نشارك معكم بعد ما كملت القضياني. هاد الخطرة نقيت الحيطان، هما ما كانوش موسخين ولا حاشاكم، mais كانت شوية هكا تاع الغبرة وكاع، فوت عليها donc ما شدتنيش. كنت بعد ما كنت قاعدة في راسي خاطش الماء كانوا ما يجي وما جاش، donc بطلت، كنت باغي نقضي كلشي بطلت. كنت نهضر مع جارتي حتى ضربه واحدة كي دخلت قلت والله غير ندير سيدي غير هكا bassine كبيرة تاع ما ونقي بها بشوية و ça y est نقيت الحيطان كاع. بقى لي دروك الصاله وتنظيف تاع الكوزينة اللي باغي نخليتها مع التوالي presque، والتنظيف ثاني تاع البالكون. راكم عارفين ما فيهش micheleur ولا، donc جاي على برا يلم لي بزاف الغبرة من برا. الحيطان تاع الديار تعرفوا ولا واحد الريحة ولات فيهم، ما درتش المعطر هذاك النهار، بغيت نستمتع بديك الريحة الشابة، la fraîcheur تاع الدار بعد النقاء وكل شيء. لو كان هي ماشي تكون نقية، بصح كي تزيدو تنقوا وتزيد تبان الحالة. درت قطرات من هذاك الكريزي اللي قلت لكم عليه، راه عاجبني بزاف وكل شيء في الماء تاع اللي بغيت نقي به وفوت والدوش وكل شيء. درت لهم الجافيل وحليت عليهم التواقي تاعهم. الحمد لله عندي زعما تواقي انايا في الدوش ولا تواليت حاشاكم، donc تخليتها تهوات وكاع واحد الريحة طلقت هكا fraîcheur ما تامنوش عقلكم، نهار complet والريحه هكا ما شاء الله. donc ديك اللحظة لا تقاوم، بغيت نشاركها مع خواتاتي. نعرف كاع نبغوا ديك الراحة النفسية تاع من مور نقا، كلشي يكون في بلاصته، كلشي يكون نقي وكلشي. جيتكم بهاد الحلوة. شوفوا حبيباتي، هذه نتوما تتحكموا فيها، بغيتوا ديروها تاع la classe وكلشي زوقوها، وتبغوا ديروها لداركم ديروها كما درتها انايا. هذه حلوة تاع الطبقات تاع اللي فيها la confiture في الوسط. انايا دروك زدت معاها حلوة الترك، تجيكم هبال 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 وتقطع تاني. انا درت لي سني ما شاء الله. شوفوا فيها 250 غرام نص رطل تاع دهان. انا باش يولي لي ramolli خلطتها الاولى خاطر كان هكا قاصح، من بعد زدت معاه زوج مغارف كبار تاع sucre glace، زوج مغارف كبار تاع سكر normal، وخلطتهم مليح حتى تجانسوا. وزدت هنايا الزيت، نص فنجان تاع زيت. راني نخلط هنايا في الخليط تاعي حتى يتجانس لي ويبياض. ديك النهار déjà من شاركت معكم الصابلي قلت لكم باللي l'astuce تاع الزيت باش ما يخرج لكمش من ديروا la pâte، لاخاطش الزيت لعب دور تاني ما يهشش la pâte، يعطيكم القوام شباب. شديروا اضربوا مليح حتى يتجانس كي هذاك الزيت يدخل غاية مع الدهان باش ما يخرج لكمش من بعد في la pâte. دوك تشوفوا la pâte تاعي غادي تكون. نزيد جوج حبات تاع بيض، انا كانوا في الفريجيدير وجبدتهم ماشي شرط يكونوا بحرارة الغرفة، ونزيدو تاني نخلطو حتى يتجانس لنا كاع الخليط. نحبسو دروك التخلاط ونروحو للفرينه. دروك فيها زوج فرفاره والفرينه حسب الطالب، حسب نتوما العجنه تاعكم غادي تجيو على حسب الفرينة. تاني نسيتكم على حسب الفرينة، كيما هنا الفرينة اللي راهي عندي جاية هكا خفيفة، جاية تحسبوها راهي مغربله وكاع، تما تاكل لك بزاف فرينه. Par contre تكون واحدة اخرى كاين شوية واحد les marques وكاع normal ما تاكلكش بزاف. ونبدو فيها، راكم عارفين pâte sablée غير تلمي تدخلي ديك الفرينة تاعك مليح وتشوفي شحال خصك وتزيدي بلا عليك عجين بلا انا عارفين الكاطو كاع غير يتلم. تفكرت هذيك la publication اللي يجي عيد ولا يحطوها تاع تقول لهم عجنت الصابلي 4 سوايع وخليته يريح، وزدت عجنته ثاني 3 سوايع وخليته يريح هي وما نجحليش. وهذا ما كزعاقه وكاع والناس مقلقين يحمى فيهم الدم. لا كون زدتي درتيها في البيت، لا كون درتي منا. Voilà شوفوا هنا كي ولات انا هكا راهي ملمومه راهي طرية. ما تسحقش الفرينة هنايا. شوفوا هنايا كي درتها هكا في يدي ça y est تلمت. شوفوا كي تجي هكا رطبه وشابه، ça y est هنا ما تسحقش تزيدي الفرينة. نقبضوا البلاطو تاعنا، نرشو فيه شوية تاع فرينه من تحت، ونجيبوا نصف الكمية تاع العجين ونحطوها نطالوها كاع في ال plat تاعنا، نسقموها فيه كاع البلايص نديرو فيهم العجين، ما نخلوش تقبه في الوسط ولا باش هذاك ال confiture وكاع ما ينحرقش معانا، ما ينشفش تاني. الا كان خاصكم هكا تاع شوية عجين وكاع، خشن ما قسمتش نيشان نص، قللت الحق كلحت قل من النص وقعدت نشوف، خاطر ماذا بيا من الفوق تجيني كاع مكوفره وكلشي. وهنايا جبت نص قوطي تاع confiture، طلقتها بشوية محامي وقعدت نخلط، وزدت معاه حلوة الترك فدتها في وسطه. تبغوا ديروا كاوكاو، تبغوا ديروا تاني noix de coco، ديروا. mais هكا عطاتني goût شباب. انا ما كنت نديرها بكري غير بال confiture، mais هكا كي درتها وكاع ولا جات goût différent. و déjà راني منقصه في السكر، منقصه في la pâte السكر، خاطر راني دايرة حساب ال confiture وحساب تاني حلوة الترك. ونجيبو هنايا la pâte اللي تبقى عندنا باش نديروها من الفوق. انا درت على حساب هاك تحت ال papier cuisson على حساب باش نسحق من الفوق، وقلت نورق العجنه هنايا على كاع حساب هذاك ال papier cuisson. تما كي نلحق لها complet، c'est-à-dire غادي تجيني نيشان من فوق العجنه الاولى. تامنوني والله لا تعرفوا تجي واحد الكاطو تجي مرمله غير بصبعكم، توشوها غير بصبعكم هكا ça y est كاع تتفتت معاكم، تذوب في الفم هاد الحلوى. وما malgré بسيطة، ما راهي فيها صوالح بزاف ما والو، تقدروا ديروها هكا في العيد. هنا كيما شفتوا في الصورة ال glaçage من فوقه، الزوج تاعي ما يبغيش ال glaçage تاع ال chocolat، mais يبغي ياكل هكا ال gâteau، donc على جاله ما كثرتش الشوكولا، غير من الفوق غير مسحت هذاك الوجه الفوقاني و ça y est. كنت تبغوا ديروها هكا glaçage، ما تسحقوا واحد 250 تاع شوكولا، ذوبوها ديروها غاناش مع شوية حليب شوية دهان وديروها من الفوق هكا كاع طبقه. هكا كنت نديرها في دارنا ويديروها، ديرها ماما خالاتي وكلشي. في الحطه هنايا ما حطيتهاش انايا، راكم تشوفوا نيشان، بصح من بعد قعدت نسقم فيها، mais هكا وما تسقمتش معايا حتى التم، puisque من تحت الحلوة الترك ما يشنفت غاية. تاني ال confiture كي يدخل فيها وكاع. شوفوا انا تقبوها غير شوية كيما هكا بال cure-dent وندخلوها الطيب، يكون الفرن déjà محمي، دخلوها الطيب شوية من تحت. كي تشوفوها هكا الجوانب بداو يولوا هكا marron كاع، عرفوها بلي طايبه غاية من تحت. نشعلوا لها من الفوق خاطر تحمر لنا غير شوية، وديك العجنه من الفوق تاني تيبس شوية معنا، ما تقعدش هكا طرية، خاطر ما نبغيش الصابلي كيما هكا، لا بغا بال glaçage، بصح نبغي الصابلي محمر. هيا جبت هذيك الشوكولا اللي قلت لكم غير مسحتها على خاطر سيدي ودلاله، donc درت غير هكا شوية وقعدت نطلي فيها من الفوق و ça y est. والتقطيع كيما بغيتو، تبغوا ديروها مربعات، تبغوا ديروها هكا الشكل تاع مقرودات، تقطعوها هكا طور وتزيدو تعاوجوا بعد كاينه الجهة باش تجيكم هكا مقروده، ديروها هكا في les caissettes ولا تجي نظره شابه، كل ديروا لها glaçage من الفوق وكل شيء، ولا تجي روعه. ما تخافوش من هاد الحلوة وما تحتقروهاش تاني وتشوفوها كيما هكا. تنجموا كيما قلت لكم تنجموا تقلشوها وديروها في العيد، تنجموا ديروها بسيطة وديروها كاع اليامات، وتنجموا تاني تقلشوها سيدي وتاكلوها كاع اليامات، ماشي شرط عليكم العيد. غير هنا ونخليكم حبيباتي، اتهلوا لي بزاف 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 في رواحكم، ما تنسوليش j'aime و abonner الله يخليكم، ولا ربي يشهد عليا الدعم تاعكم يحفزني اكثر واكثر، ماشي حاجة هين عليا الدعم تاعكم يسوى عندي بزاف بزاف. alors زينات، في الملتقى في الفيديو الجاي ان شاء الله، ان شاء الله نلقاكم بخير وعلى خير. سلام.